اريد اعرف ليش تقول مستحيل ارجع لها وليش تتعامل وياي بهاي الطريقة؟ يعني شنو ذنبي لان حبيتك ولا شنو يعني؟ خلنا اجاوب. هو الخان مرة يخون مرتين. دغش حبهم طلع كل هاي السنين. كنت مصدق احباب حبكم ثار كذاب، شاب الراس وانا العمر 20. هو الخان مرة يخون مرتين. والله مجازة جازون اللي احبهم، لقيت اثنين من غير بقلبهم. جازوا ذيك الايام، جازوا ذيك الايام، خلوا عيني ما تنام، عافونا احترق لو فاتوا اثنين. هو الخان مرة يكون مرتين. راحوا ويا ناس بعينه مو ناس، لا تقدر وريد لا تحترم ياس، بعد ما اريدها تحير روح حجارة وكبير، بعد مسألة واقول وين ما وين. هو الخان مرة شلتهم بالقلب وعيوني ذني، بعتبة بابهم كل عمره حني، بعد ما اريدها تحير شلتهم بالقلب وعيوني ذني، بعتبة بابهم كل عمره حني، جرحهم مثل الغيوم وتمسح الشمس يوم، وادور شخص ثاني يترس العين. هو الخان مرة وهاي لك. پیرو کاله.